الذي لولا لطفه ما اهتدينا ولولا فضله ما تصدقنا ولا صلينا ولا صمنا ولا أمرنا بالمعروف ولا عن المنكر نهينا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أنزلت به السكينة عليه أنفسنا وأهلينا فدينا، ولولاه ما عرفنا الحق ولا درينا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين شهدوا بدرا وحنينا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وإخواني الأفاضل، إني أحييكم أولاً بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن من حسن حظي وسعادتي الكبرى أن أقدم أمام ساداتكم السامية النبيلة الفاضلة مقالتي حول موضوع الدعوة إلى الله ومقتضياتها. أيها المستمعون الحضور، لقد أكرم الله تعالى هذه الأمة الإسلامية المحمدية بخصائص كثيرة ومزايا غفيرة، منها ما يتعلق بذات الشريعة المطهرة وألبان العبادات والمعاملات والطاعات والمثوبات يسرا وسهولة ومضاعفة أجر، ومنها ما يتعلق بخدمة الشريعة ونقلها وتبليغها وتدبينها وضبطها وحفظها. ومن أهم ميزات الأمة المحمدية على صاحبها الصلاة والتسليم خصيصة هامة عظمى لا تساويها ولا تدانيها خصيصة أخرى، وهي أن الله سبحانه وتعالى جعل هذه الأمة خير الأمة وخصها بتبليغ الأمانة والشريعة الغراء وحمل راية الإسلام الخالدة، حيث قال عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. يا إخوة الإسلام، إن هذه نعمة عظيمة جلي نستوسع الله شكرها ونسأله التوفيق والقدرة والمكنة على تقديرها وتحصيلها. وقد أكد سبحانه بذلك في آية أخرى حيث قال: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وأشار إلى ذلك رسول الله صلوات الله عليه وسلامه بقوله: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وكذلك بقوله: بلغوا عني ولو آية. إخوتي في الله، هذه الآيات البينات الواضحات والأحاديث الطيبة المباركة توقظنا وتنبهنا على أن نقوم بأداء هذه الأمانة وتبليغها ونشرها إلى جماهير الناس كافة في أرجاء العالم كلها، ولا نقصر في أداء هذا الواجب وهذه المسؤولية والفريضة. أحبتي في الله، كما أنكم على علم لكل شيء ولجل الأمور تأثير، ولكنه يؤثر عندما يعمل على مقتضياته. فأول شيء من مقتضياته هو الإخلاص، لأنه ماء لكل عمل فبدونه لا ينشأ العمل. والثاني هو الدوام
لأن المواظبة على العمل هو أصل الشيء، كما يقال الاستقامة فوق الكرامة. وكذلك يذوق حلاوة العمل الذي يصبر على مرارة طرقه. والثالث أولا أن يعمل بعمل يدعو إليه الناس، لأن الإنسان الذي لا يعمل بنفسه كشجرة مورقة لا ثمرة لها، ولا يؤثر قوله كما يؤثر قول العامل، لأنه أصحب مع اجتهاده نصرة الله كذلك. وجميع الأمور تتم بعون. ما أحسن ما قال الشاعر إذا لم يعنك الله فيما تريده فليس لمخلوق إليك سبيل. وإن هو لم يرشدك في مسلك ظللت ولو أن السماك دليل. فأخيرا أقول اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. آمين يا رب العالمين. والسلام